السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد مشاهدينا الكرام في فيديو جديد وموضوع مهم لصحتكم. فبما أننا في بداية فصل الشتاء فموضوع الزكام وألم الحلق يتكرر مع حلول كل فصل الشتاء، ولكن معلومات اليوم ستغير نظرتك لنزلات البرد المرهقة التي نشعر بها كل عام. إذا أرجو أن تعيروني اهتمامكم وتتابعون هذا الفيديو معي إلى النهاية. كما يعلم الجميع فإن الأعراض الأولى التي تدل على بداية الإصابة بالزكام كسيلان الأنف، السعال، العطس أو الشعور بحكة في الحلق، والتي تنذر بالإصابة بالفيروس الأنفي أو فيروس كورونا أو الإنفلونزا، أو بالأحرى هناك ما يقارب 200 سلالة فيروسية. فإليكم شيء مفيد يصلح كعلاج عند الشعور بأولى حالات الإصابة بالزكام، والتي لم يشر إليها معظم الأطباء، فالكل يحبذ الأدوية المصنعة على أن ينصح بالعلاج من الطبيعة. هل سبق لكم أن سمعتم بالبيلسان أو الخمان الأسود؟ يمكن أن تبحث عنه وعن وظائفه في الويكيبيديا، وسأضع لكم صورته في الأعلى. وهو يتمتع بمفعول قوي، كما أنه يستعمل لعلاج العديد من الأمراض كعلاج المفاصل، الروماتيزم، التهاب اللوزتين. أما الزكام فيعالج باستنشاق بخار المستحلب، ويعالج آلام الأذن، فهو سحر طبيعي وكان يستخدم كثيرا في الطب القديم. ولأن أعراض الزكام تدل على وجود التهاب، فهو أي البيلسان أو الخمان الأسود يحاصر تلك الميكروبات ويقضي عليها، ويصلح الضرر الناتج عن هذه العملية، ويزيل آثار الالتهاب عن المنطقة المصابة. كما أنه يساعد في تعزيز الكريات البيضاء، وهو يعمل كمنظم في حالات فرط نشاط الجهاز المناعي الناتج عن فرط الالتهاب. وسحره يؤثر على شفاء العدوى في زمن قصير، وحسب الدراسات فتناول البيلسان عند بداية العدوى قد يساهم في إيقافها كليا. كما ينصح أيضا بتناول بعض العناصر الإضافية لتعزيز المناعة مثل فيتامين سي، والمرجو الحصول عليه طبيعيا من خلال الأطعمة الغنية به بمقدار 500 ملغ، وهي نسبة جيدة، بالإضافة إلى الزنك بمقدار 50 ملغ، فهو مفيد جدا، وكذا فيتامين دي. ونظرا لقلة أشعة الشمس في فصل الشتاء فلا بأس من التزود به على شكل كبسولات. إذا هذا من جهة. من الجهة الثانية فسأتحدث عن التهاب الحلق وبعض الأمور البديلة التي يمكنك عزيزي المشاهد القيام بها. فالتهاب الحلق هو في معظم الوقت يكون فيروسي المنشأ، مما يعني أن المضادات الحيوية لن تعمل، وفقط 20% من الحالات يكون السبب بكتيري. لهذا سأوضح ما يجب فعله إذا كان لديك التهاب في الحلق، سواء كان مصدره بكتيريا أو فيروسيا. إذا كما يعلم الجميع إن العدوى تحدث ابتداء من شهر دجنبر إلى شهر أبريل أحيانا، وبالتالي فإن نقص فيتامين دي نظرا لقلة أشعة الشمس هو المسبب الأرجح الذي يجعلك عرضة لكل من الالتهابات البكتيرية أو الفيروسية. فإن كانت العدوى تتكرر لديكم ولأطفالكم فعليكم البدء في تناول فيتامين دي بشكل منتظم خلال هذه الأشهر التي ذكرناها، بالإضافة إلى تناول فيتامين سي بكميات أعلى. وتأكدوا مشاهدينا الكرام من تناول فيتامين سي الغير معدل وراثيا، لأنه في الكثير من الأحيان يتم صنعه من الذرة، وغالبا ما تكون معدلة وراثيا. وهنالك علاج آخر، فالأطباء ينصحون بتناول خل التفاح. لماذا؟ لأنه عندما نزيد نسبة حموضة الجسم فهذا يحفز الخلايا المناعية، والتي تسمى الخلايا البالعة، على العمل بشكل أكبر لمكافحة هذه العدوى. وبطبيعة الحال يجب أن يكون مركزا، فمثلا ملعقة كبيرة في كوب ماء لتقليل تركيزه فهو مفيد جدا.
كما أعود وأشيد بالصيام المتقطع الذي يحفز الالتهام الذاتي ويقوم بعملية التنظيف الذاتي للجسم. وأخيرا أوصي بتقنية العلاج بالضغط الموضعي أو ما يعرف بالمساج للمساعدة في تقليل شدة الألم في الحلق، وإليك الطريقة الصحيحة لذلك. فما عليك سوى تحديد مكان الذي يؤلمك في عنقك ورسم خط إلى الجزء الخلفي من رقبتك، وقم بالضغط على الجانب المقابل حيث يوجد الألم. كما أنك يمكن الاستعانة بشخص من العائلة أو صديق لتطبيق الضغط بواسطة الإبهام والأصبع الأوسط على الجزء الخلفي من رقبتك لمدة دقيقة إلى 3 دقائق. وإذا ضغط الشخص على رقبتك ولم تشعر بالألم فهذا يعني أنه يضغط في المكان الغلط، فيجب تغيير مكان الضغط حتى تجد مكان الألم، وهو صورة معكوسة لمكان ألم الحلق. أما الطريقة الثانية للقيام بذلك وهي استخدام جهاز التدليك، فهو متوفر في الأسواق بكثرة، وسأضع لكم بعض الصور. لنراجع معا باختصار أعزائي الكرام أهم ما ذكرناه. قلنا في معظم الأحيان يكون سبب العدوى فيروسي، وفي بعض الأحيان الأخرى بكتيري. فيتامين سي مهم جدا للجهاز المناعي والتأكد من أنه غير معدل وراثيا. فيتامين دي وهو وسيلة وقائية مهمة جدا ويعزز جهاز المناعة لديك. خل التفاح يمكن أن يسرع الخلايا المناعية لمحاربة المرض بشكل أسرع. استعمال الخمان الأسود فهو يحاصر الميكروبات ويقضي عليها ويساعد في تعزيز الكريات البيضاء وينظم نشاط الجهاز المناعي ويوقف العدوى في وقت وجيز جدا. الصيام المتقطع الذي يطهر الجسم ويحفز الالتهام الذاتي للخلايا التالفة. وأخيرا تقنية العلاج بالضغط الموضعي أو المساج. إذا أرجو أن أكون عند حسن ظنكم بي. كل الحب والاحترام. أستودعكم الله العلي القدير، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله.